شو الشعارة؟ شو الشعارة هي؟ اللي عم بتنزعوا مذاق الواحد، بيكون بده يغني ومبسوط بتنزعوا له مذاقه، العمى. هالدنيا مسكرة بوابة، ساعة بتضحك لك يا بابا وساعة بتكشر عنابة، والناس تخبت بثيابة، وسلام عليك يا بابا، والمدرب وحود كذابة، بنغني لهم يا ميجنة بيغنوا موال عتابة، وسلام عليك يا بابا، وسلام عليك يا بابا، وسلام عليك يا بابا، وسلام عليك يا بابا، وسلام عليك يا ابو كعكة. ابو كعكة. نعم سيدتي الجميلة، سيدتي الجميلة ممكن تسمحي لي، أنا دبت بتسبيلة ونهاري بقى ليلي. هلا اتركنا من الغنى وتعال لك شوي، تعال. إيه ماني فاضي، مشغول. تعال لا قال مشغول، قال تعال. إيه إذا كان هيك بجي. وليش عم تتمقطعي فيني؟ وإذا كنتي مرت المختار يعني ما بكفيني غراض جوزك؟ هلا امسك لك ولا طولة لسان، هذا صحن من المنسف يلي عملناه اليوم، امسك. تبع المسؤول اللي اجا؟ إيه ما باكل فضلة مسؤولين أنا، والله لو طوبوا لي المرجع فضلة مسؤولين ما باكل. الله وكيلك مو فضلة مسؤولين، هذا من طبخي وأنا سكبت لك إياه من راس الطنجرة. وليش يا حلوة عم تدلليني؟ شو ناوية؟ طالعيني عن ديني؟ لا بس بدي اياك تدعي لي الله يرزقني بولد، احسن ما جوزي يتجوز علي. ايه بيعملها بيعملها. حاكم المخاطير دائما عيونهم شيحة مثل النواطير. إلهي إلهي ومولاي وأنت جاهي وسيدي ونصيري وعضدي، ترزق هالعبدة هي، هالعبدة هي هي يلي واقفة قدامي وعم تجقرني بعيونها ومسبلتهم وعاملت لهم مسكرة ومكحلة ونافخة خدودها وناتفة حواجبها وعاملة tattoo contour وعطتني صحن رز. يا إلهي ترزقها بولد صالح يعفرت ببطنها عفرتي ويلبطها لبط يا حق. الله يسلم هالتم يا أبو كعكة. تاكل حلو؟ شوفي إذا حلو مقاطع من يلي بيجوبه جيزة، من يلي بيجيبه جوزك، ما بدي احشي معدتي بالزباين. لك ولا يهمك، الحلو يلي عنا توصاية من الشام ومن أفخر المحلات. كثير حلو. إذا كان هيك ناوليني يلي فيه النصيب، خليني أتيسر، مستعجل أنا. يلا خليك دقيقة لا تروحها. لا تطولي، نسوان فتيلتهم طويلة، ما لي خلق أنا. يرضيك تحتار لا لا بين جنة ونار لا لا والدنيا مرار.